السلام عليكم متابعي الكرام، عواشركم مبروكه. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم جبت لكم الجديد ديال الحويجه ديال العيد اللي دخلوا دابا من SHEIN، كنصورهم معكم، تابعوا الفيديو. اول article نبداو به هي هاد الكسيوه اللي كتبان رائعة انيقه جدا في هاد اللوين اللي كومونداتو السيدة لبنتها، زوينة تبارك الله، زوينة. هذه taille فيها 5 سنين. نشوفوا عاوتاني هاد الكسيوه حتى هي زوينة ديال القطيفه، ثوبها زوين وواقف رائع. لكم image دايرين هاد الكسيوه، شي حويجات الولاد الصغار كيكونوا غزالين. نشوف لكم image، شوفوا الثوب ديالها كيفاش داير، السميطه ديالها. كاين هاد الكسوة اللي طويلة، هادي ديال البنات 10 سنين، 11 عام، كيلبسوها بوحديتها، طويلة زوينة بالحزام ديالها، فيها الفتيحات في الجناب، جوج فتيحات، حتى هي كتجي في اللبسه رائعه. نتمنى انكم تشوفوا الفيديو للنهاية لانه فيه بزاف ديال الحوايج الوليدات الصغار من جدا. هذه ديال 9 سنين. شوفوا معايا هاد الصبيبات شحال تبارك الله في الابيض، زوين انيق. ومازال كاينين عاوتاني كسيوات اخرين، كل موديل ينسيك في موديل اخر. هادي كسوه الفوق ديالها تريكو كحل، هي l'âge ديالها عامين حتى 3 سنين، زوينة ديكورها زوين. شوف كيفاش كتجي. عندنا عاوتاني التريكو في ديالو كيت زوين مع السيات. دائما عندكم الجديد. هنا 7 سنين هاد التريكو مازال معايا. شوفوا هاد الكسيوه شحال كاينه، كسيوه الكمام ديالها غزاله، شوفوا كيفاش كتجي غزاله غزاله بزاف، والثمن ديالها تا هو جد مناسب. هاد الكسوة l'âge ديالها 6 سنين، كتلبس l'âge 6 سنين، زوينه. شوفوا هاد السبادغي كيفاش دايرة، بيضة زوينة انيقه، البيض ديما كيجي زوين. الحويجات ديال شي كيكونوا زوينين، اثمنه مناسبه، qualité واعرة. شوفوا هاد اللبسه، هذا تريكو بالسروال ديالو، هاد اللبسه فيها عامين 3 سنين، تبي بسروالها noir. شوفوا معايا كسوه هي زوينة في ال rose، الحزام ديالها، كسوه انيقه جدا. كاينين كسيوات اخرين، هاد الكسوة نفسها في ال gris، حتى هي بالحزام ديالها، توب زوين. كنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو. شوفوا هاد الصبيبات شحال كيحمر زوين، cute رائع، كيجي مع زوين. شوفوا معايا هاد اللبسه، راه قلت لكم كاين لبسه تنستيك في لبسه. شوفوا هاد كيفاش رائعة جدا، رائعة بزاف بزاف، اللبسه زوينة. كلشي لبسه شي كيكون كاينين. هاد اللبسه ديال سنين، شوف كلشي زوين. شوفوا كبيرة فيها الصديفات، عاوتاني هاد ال rose زائد ديالها. ما شاء الله زوينة هاد اللبسه. هادي غتكون l'âge ديالها حتى هي 6 سنين. شوفوا عاوتاني سوا بيون حتى هي l'âge عامين 3 سنين، زوينة. يعني كسوه كاملة ماشي صايه. عاوتاني عندي لكم هاد التريكو اللي كتلبس بوحدو ماشي سروال، حتى هو زوين. وكاين عاوتاني ensemble، كاين هاد التريكو حتى هو زوين رائع، حتى هو في اللبسه ديالو كيجي انيق. شوفوا الوريدات اللي فيه. مازال عندنا هاد اللبيس كو و la jupe ديالو ديال الخيط، هما اللي دارجين هاد العام، زوينين لبسه وانيقه. يعني هاد الموديل ما زوين بزاف، يعني رائع هاد الموديل، تلقاو غير في الشي ان فقط. عندكم عاوتاني هاد الجاكيت ديال البنيات زوينة رائعة، جاكيت كتكون سخون من الداخل. شوفوا كيفاش دايرة، نحل لكم السلسلة هنايا باش تشوفوا مزيان. شوفوا كيفاش من الداخل دايرة، يعني مقطنه رائعة. واخا من برا ثوب ولكن داخل راه مقطنه ديال هادي. عندنا عاوتاني قطعه اخرى ضمون من الداخل ديالو فور manteau زوين فيه فراشات بصح مولاتو سخون. شفتوا كيفاش داير من الداخل، يعني مقطن من الداخل سخون ديال البرد، فيه الفراشات. شوفوا معايا هاد حتى هي شحال la jupe مع تريكو زوين انيقه، كتجي رائعة في ديالها، كتجي على رائعة جدا. la jupe حتى هي فيها ال fleurs. مثل هاد اللبسه هاد بالصايه ديالو زوين رائعة. وني مع هاد tricot jupe ديالو شفتو كلشي بصاين ديال الان. مازال عندي لكم مفاجآت بزاف بزاف في الحوايج ديال الشيء واللي حاجة اللي مرحبا. شوفوا في الضيفات هاد نوار طويلة البنيات هي زوينة ديال 12 عام. هاد بي وهي كسوه زوينة البنات. رائعة، يعني اي حاجة فيها كاينه في الشيء. هاد تريكو زوين، جي col زوينة عنده. شوفوا هاد البيجامه ديال الصغار، بيجامه سخونة بالسروال ديالها، هادي سخونة ديال الحال بارد، بالسلسلة النص. شوفوا معايا عاوتاني هاد ال manteau كمان كيف داير رائع. يعني الشيئين تقدروها داكشي رائع. كاينش في هادي عامين المونطو. مازال عندي لكم حويجات بزاف. كاينه هاد الكسوة في 10 عام لا 10 عام، كسوه الجميع اللي وريت طويلة طويلة تلبس مع ديالها. زوين. شوفوا معايا هاد الجاكيت ديال الوليدات، خفيفة وزوينه، كتجي مع هاد الطربوش ديالها، كتجي انيقه في ديالها. زوين. شوفوا اللبسه الخيط، هاي بالسروال ديالها حتى هو ديال الخيط، كيحمر اللبسه رائعة. نزيد البيت سيوا حتى هو فيه هادوك les motifs زوين الارض. باش زوين فيه ال rose لا ديالو 6 سنين.